لقاء اليوم ضيفنا في هذه الحلقة ومختار روبو أبو منصور المتحدث باسم حركة الشباب المجاهدين. أهلا ومرحبا بالشيخ أبو منصور. شيخ أبو منصور، نحن الآن في مدينة بيضاء، القوات الإثيوبية انسحبت وكذلك لا وجود لقوات الحكومة الانتقالية في داخل المدينة. ماذا تعني لكم هذه اللحظات وكيف تقيمونها؟ نبشر جميع الأمة الإسلامية وجميع المجاهدين أينما كانوا، وخاصة المجاهدين في الصومال، ونعزي أيضا أسر الشهداء الذين استشهدوا في تحرير مدينة بيداء قبل سنتين في حربي دينوناي وإيدالا. فما كنا نقاتل من أجله تحقق اليوم، وهذه بشرى كبيرة للمسلمين في العالم، وهم الذين أيدونا بمشاعرهم ودعوا لنا وقدموا لنا المشورة، بل وقدم بعضهم دعما ماليا. نقول لجميع هؤلاء: أبشروا، فمركز الردة اليوم في يد المجاهدين، ولنعلم أن العدو لم يخرج بإرادته بل بضربات المجاهدين، وقد انهزم باعترافه هو ولله الحمد. الجنرال الأثيوبي الذي جاء لتركيب تلك القوات وتهيئتها للخروج قال وهو يخطب في الناس وفي المسؤولين في القصر الرئاسي في بيداء: عندما أترك هذا المكان وبعد ساعة واحدة سيجلس مختار روبو على هذا الكرسي. لم أجلس على الكرسي لأن من كانوا يسمون أنفسهم بالحكومة نهبوا الكراسي وجميع ممتلكات الدولة في المدينة، لكن بحمد الله دخلنا المدينة وهي اليوم تطبق فيها شريعة الله. نحن بخير ونشعر أن ما قاتلنا من أجله قد تحقق، وأن الناس يعيشون اليوم في أمن